بعد المحاضرة إن شاء الله الدكتور حسام هيجي الساعة 11 عشان نفهم البريتونيم يا جماعة. البريتونيم ده عبارة عن عشان كده بنسميه البريتونيم سيل. له تو لير موجودة على الأوردن أو الفيسرا هنسميه فيسرال لير. يبقى مثلا لو أنا هنا في عملت الكدني يبقى البريتونيم اللي موجود على الكدني ده اسميه إيه؟ فيسرال بريتونيم. في بريتونيم تاني موجود على الابدومينال وول. بقول ابدومينال ايه؟ وول عشان في عندي الانتيريور ابدومينال وول وبوستيريور ابدومينال وول. بس طبعا مع الانتيريور ابدومينال وول من جوه. خلاص؟ ده بنسميه بارايتال. كلمه بارايتال يعني جدار، يعني موجود على الجدار. يبقى انت عندك فيه نوعين اثنين، واحد على الجدار اسميه بارايتال بريتونيم، واحد موجود على الفيسرا او الاحشاء اسميه فيسرال بريتونيم. خلاص كده؟ في بعض الاورجن البريتونيم يلزق عليها من سيرفيس واحد بس، زي مثلا الكدني. لو فرضت ان دي الكدني والدايره البريتونيم حاجه يروح لازق عليها كده، يبقى انا حوطت الكدني الانتيريور سيرفيس بتاعها بس ما كملتش ورا. عشان كده اسمي الاورجن ده ريترو بريتونيم. ريترو يعني ايه؟ ورا البريتونيم. خلاص؟ في اورجن تاني بلاقيه متحوط دايما بالبريتونيم. يعني ايه؟ يعني البريتونيم ده دخل معاه والاورجن ده انترمينيت جواه. عشان بقى طريقه ثانيه. بص معايا هنا، شايفين الفنانه تحت دي؟ ده البريتونيم. الاورجن جه راح داخل جواه كده. هو خلي بالك متحوط من كل الجهات ما عدا الحته اللي هو دخل ايه؟ دخل منها اللي هي المنطقه الفاضيه دي. خلاص؟ في الحاله دي اسميه الاورجن ده متحوط من جميع الجهات. بس في حاجه بقى، الاورجن ده عشان يعمل الحركه دي لازم المنطقه دي تبقى ايه؟ سايبه. صح كده؟ المنطقه اللي سايبه دي ماشي فيها ايه؟ ماشي فيها البلاد سبلاي والنيرف كل الحاجات اللي رايحه لهذا الاورجن. فسمي الحكايه دي ميزنتري. سمي الحكايه دي ايه؟ ميزنتري. بس خلي بالك اقول ميزنتري اذا كان الاورجن ده انتستين. يبقى اي انتستين بقى متحوط بالبريتونيم وخد حته من البريتونيم داخل جواها البلاد فيسلز والنيرف، اسمي المنطقه دي ايه؟ ميزنتري اذا كان الاورجن ايه؟ انتستين. خلاص؟ يبقى انا بلاقي الانتستين متحوطه بالبريتونيم وسحبه جزء من البريتونيم حواليها دخل منه البلاد سبلاي والنيرف عشان يوصل لهذا الاورجن اللي هو جوه الايه؟ البريتونيم. اسميه ميزنتري اذا كان الاورجن ده ايه؟ انتستين. فخلي بالك في الرسمه معايا. هل الانتستين جوه البريتونيم كافيتي؟ لا، البريتونيم كافيتي دي امتي فاضيه، مفيش اي اورجن جوه البريتونيم كافيتي. بس انا لو بصيت كده اهو هفتكر ان الانتستين فين؟ جوه البريتونيم. لا، هي مش جوه البريتونيم، هي انفاجينيتد جوه الايه؟ البريتونيم كافيتي. البريتونيم كافيتي از امتي سبيس، مكان فاضي. طب نفرض يا جماعه ان المكان الفاضي ده اتجمع جواه ميه او فلويد، بنسمي الحكايه دي اسايتس. يبقى ايه هو الاسايتس؟ ده كولكشن اوف فلويد ان ذا بريتونيم كافيتي. طب دي حاجه مرضيه؟ ايوه، دي حاجه باثولوجيكال بتحصل في امراض الليفر. الناس عندهم ليفر فيلير بيبقى عنده حاجه اسمها اسايتس او بالعربي بيسموها استسقاء. زي العيان بطنه كبيره كده خلاص مليانه بفلويد اللي هو ايه؟ اسايتس. انما مفيش اورجن جوه البريتونيم كافيتي ده امتي سبيس. طب نفرض يا جماعه ان بدل ما تبقى انتستين حطيت لك ستومك. هتقول لي هي الستومك ممكن تتحول؟ ايوه، لقينا الستومك دي اتحولت من كل جهات ببريتونيم وفي فولد طالعه منها من
ماشي جواه البلاد سبلاي والنيرف والليمفات وكل حاجه. في الحاله دي هغير الاسم، بدل ما اقول ميزنتري هسميها اسم جديد، هسميه مومنتم. يبقى انا دلوقتي عندي اسمين لحاجه واحده. الحاجه الواحده اللي هي ايه؟ بريتونيوم. بس البريتونيوم لو ماسك في الانتستين اسميه ايه؟ ميزنتري. ولو ماسك في الاستومك اسميه مومنتم. في الحالتين هو ايه؟ بريتونيوم، بس على حسب الاورجن اللي رايح ايه. طب نفرض يا جماعه ان الاورجن ده سوليد اورجن، زي مثلا الليفر. يعني الاورجن الموجود هنا ليفر، وفي بريتونيوم برضه واصل له عشان يمشي جواه البلاد سبلاي والنيرف والليمفات. هنغير الاسم بتاعه اسميه ليجامنت. اسميه ايه؟ ليجامنت. يبقى انا عندي دلوقتي البريتونيوم له 3 اكستنشن او 3 اسامي لحاجه واحده. اذا كان رايح ماسك فيه انتستين اسميه ميزنتري. اذا كان انتستين اسميه ميزنتري. لو رايح للاستومك مومنتم. ولو رايح لاورجن سوليد اورجن اسميه ليجامنت. خلاص يا جماعه؟ عشان كده اما نيجي ناخد ان شاء الله الاسبرين، هاجي اقول لك ده الاسبرين ليه 2 ليجامنت. حاجه اسمها جاسترو سبلينيك ليجامنت ولاين ورينال ليجامنت. هنبدا اسامي. يبقى انت من غير ما تفكر الليجامنت دي عباره عن ايه؟ سبلينيك. خلاص؟ هاجي اقول لك ده الاستومك ليها جريتر اومنتم وليسر اومنتم. يبقى انت من غير ما تفكر ايه الجريتر والليسر اومنتم دول؟ بريتونيه. هاجي اقول لك في اللارج انتستين في حاجه اسمها ترانسفيرس ميزو كولون، او الميزنتري بتاع ترانسفيرس ايه؟ كولون. يبقى ده عباره عن البريتونيوم اللي ماسك ترانسفيرس بروسيس. في ترانسفيرس ايه؟ ماشي يا جماعه كده؟ في حد مش فاهم حاجه اللي انا بقوله؟ فاهمين؟ عشان دي اهم حته في البريتونيوم ده. طيب البريتونيوم ده يا جماعه هل هو عباره عن كيس فاضي كده وخلاص؟ لا، هيحصل فيه موديفيكيشن عن طريق الاستومك. الاستومك عمل ايه ده يا جماعه؟ الاستومك ليها 2 كيرف. واحد صغير اسميه ليسر كيرفيتشر، واحد كان كبير اسميه جريتر كيرفيتشر. كل واحد من دول ماسك فيه بريتونيوم. يبقى هنا اهو هيمسك بريتونيوم اسميه ايه ده؟ جريتر. واحد تاني هنا صغير اسميه ليسر كومنتر. الكلام ده عشان نحط بقى هنا في البريتونيوم. هل الاستومك دي بقت انفاجينيتد؟ احنا اتفقنا الكابل دي ما فيهاش اي ورد فاضي. هات الحته من هنا خليها انفاجينيتد كده، وادي هنا دي الاستومك. خلاص؟ هنا الكيرف الصغير وهنا الكيرف الايه؟ الكبير. يبقى الحته دي اسميها الليسر مومنتم، والحته دي هسميها جريتر مومنتم. يبقى الرسمه دي اهي، بس هنا دي عباره عن مقطع في البريتونيوم. يبقى تاني عندي الاستومك ليها 2 كيرف. الكيرف الصغير البريتونيوم اللي ماسك فيه اسميه ليسر مومنتم، والكيرف الكبير البريتونيوم اللي ماسك فيه جريتر مومنتم. طب تعالى لو انا عملت ترانسفيرس سيكشن في الابدومين العرض كده، هلاقي الاستومك في النص طالع من ناحيه الليسر كيرف الليسر مومنتم، ومن ناحيه الجريتر ايه؟ مومنتم. تلاقي الكيرف دي هنا مقسومه الى ايه؟ 2 بارتيشن، صح؟ واحد قدام الاستومك وواحد ورا الاستومك. يبقى انا عندي البريتونيال كيرف دي اتقسمت الى 2 بارتيشن. بارتيشن امام الاستومك اللي هو الجزء ده، في بارتيشن تاني ورا الاستومك اللي هو ده. البارتيشن ده بنسميه سيك. سيك يعني ايه؟ كيس من البريتونيال. كيس قدام الاستومك وكيس ورا الاستومك. حد مش فاهم الرسمه دي؟ طب نقولها تاني بطريقه
هنا اهو. في جزء ما بينها من قدام واصل لقدام هنا عن طريق حاجه اسمها ليسر اومنتم، ونازل منها واحده ثانيه طويله اسمها جريتر اومنتم. بس خلي بالك الليسر هي واسطه، انما الجريتر دي سايبه من تحت مش قافله. وليه هدف اقول ليه الكلام ده بقى؟ عشان اقول لك ان التو بارتيشن دول متصلين ببعض. اتصالهم ده موجود فين؟ تحت الجريتر اومنتم. يعني انا دلوقتي هفتح بطن العيان خلاص، هلاقي قدامي فيه الاستومك نازل منها الجريتر ايه؟ اومنتم والليسر اومنتم. ورا الاستومك لو انا شلت الاستومك دي هلاقي فيه كيس تاني من ورا. يعني في فراغين، فراغ قدام الاستومك، فراغ ورا الاستومك. الفراغ اللي قدامها اللي هو الكبير ده بيسميه الجريتر سيل. ثواني يبقى ده اسمه جريتر سيل اللي هو الفراغ اللي قدام الاستومك. اللي انت اول ما تفتح بطن العيان يبقى انت دخلت جوه الجريتر سيل. اما امسك الاستومك ورا الاستومك تدخل ايديك تلاقي في فراغ ورا الاستومك. الفراغ ده اسميه ايه؟ ليسر سيل. طب يا ترى الفراغين دول متصلين ببعض؟ ايوه بالمنطقه دي. عشان كده انا ممكن ادخل ايديا من المنطقه دي واوصل ابقى ورا مين؟ ورا الاستومك. يبقى الكافيتي دول متصلين ببعض. الكافيتي اللي قدام انا سميتها جريتر سيل، واللي ورا سميتها ليسر سيل. يعني في واحده كبيره وواحده ايه؟ صغيره. طب ليه اللي قدام دي سميتها جريتر كبيره؟ قال لك لان هي واسطه من اول الاستومك من فوق لغايه الابدوم من تحت. انما اللي ورا ديت حدودها هتنتهي ورا الاستومك على طول، ما بتكملش لتحت. ماشي يا جماعه؟ يبقى احنا دلوقتي عندنا قسمت البرتونيال كافيتي الى تو بارتيشن باستخدام مين؟ الاستومك. البارتيشن اللي هيبقى قدام الاستومك الكافيتي الكبيره دي اسميها ايه؟ جريتر سيل. واللي ورا الاستومك اسميها ليسر سيل. حد مش فاهم يا جماعه حاجه؟ على الحجم بتاعها، الكبيره اسمها جريتر والصغيره اسمها ايه؟ الجريتر دي كل الابدن، يعني اول ما بفتح الابدن اللي قدام دي كلها اسمها الجريتر سيل. انما الجزء الصغير اللي موجود ورا الاستومك بس، يعني انا لما ادخل ايدي ابقى ورا الاستومك يبقى ايدي جوه مين؟ جوه الليسر سيل. ماشي يا جماعه؟ دي اول حاجه انا اول كلمه قلتها، قلت في اورجن موجود على البوستيريور ابدومينال وول، فالبروتونين بيبقى مغطي الانتيريور سيرفيس بتاعها بس. عشان كده اسمي الاورجن ايه؟ ريترو بريتونين. في اورجن ثانيه مش لازقه بقى على البوستيريور ابدومينال وول، امال عامله ايه؟ دي بقت انفاجينيتد جوه البروتونين. بقت انفاجينيتد جوه البروتونين، يعني ما بقتش لازقه ورا، لا بقت جوه البروتونيال كافيتي. طب هي لو بقت جوه البروتونيال كافيتي دي هتقع. اثبتها بايه بقى؟ بحاجه من البروتونيه ماسكه فيها وتوصل لورا لغايه البوستيريور ابدومينال وول من ورا. الحاجه دي ايه؟ 3 اسامي. اذا كان الاورجن انتستين اسميها ايه؟ ميزنتري. واذا كان الاورجن ستومك يبقى اسميها اومنتم. واذا كان سوليد اورجن اسميها ليجامنت او بريتونيه ليجامنت. نفرض ان الاورجن فضل ورا يبقى اسمه ايه؟ ريترو بريتونيه وبس. خلاص؟ الاسامي دي تنتج امتى؟ الثلاث اسامي اللي قلتهم دول اذا الاورجن عمل ايه؟ ساب البوستيريور ابدومينال وول وراح طالع لقدام بقى في الهواء. خلاص؟ هيبقى متعلق في الهواء كده؟ لا، لازم يبقى متحول بالبروتونيوم شايل. البروتونيوم ده اساميه ايه بقى؟ 3 حاجات. اذا كان انتستين اساميه ميزنتري، واذا كان ستومك اساميه اومنتم، واذا كان اورجن سوليد اساميه ليه. حد مش فاهم حاجه يا جماعه؟ حد ليه سؤال؟ الحته دي صعبه شويه معلش، بس لما تفهموها ده سهل جدا. طيب هنمسك دلوقتي ايه؟ خلي بالك انا دلوقتي اتفقت معاك البرتونيال كافيتي دي سبيس ايه؟ فاضي صح كده؟ مفيش اي اورجن عليه. دلوقتي عاوز اشوف الانسولين ماسك ازاي يعني لا خلي بالك الثلاث اسامي اللي انا قلتهم
حاجه واحده بريتونيوم، بس بيتغير اسمه على حسب المكان. اذا كان نايم على انتستين يبقى اسمه ايه؟ ميزنتريم. ان هو بريتونيوم بس على حسب هو لازق على ايه. ماشي؟ يعني مثلا انت لابسه الجاكيت ده انتستك ايه؟ ندى، يبقى الجاكيت ده بتاع مين؟ ندى. لو انا اديته اللي جنبك مثلا سهى يبقى الجاكيت بتاع مين؟ سهى، بس هو ايه؟ جاكيت واحد، على حسب راح لمين يتغير الاسم بتاعه، انما هو حاجه واحده. في الاخر هو كله اسمه ايه؟ بريتونيوم. ماشي يا جماعه؟ هنمسك دلوقتي اول جزء عندنا اللي هو الاومنتم. ايه هو الاومنتم ده؟ اللي هو الفولد اوف بريتونيوم اللي ماسكه في الايه؟ الاستومك. انا اتفقت معاك دلوقتي ان الاستومك دي هتو كيرف، في سمول كيرف او اسمه ليسر كيرفتشر، في جريتر كيرف او اسمه جريتر كيرفتشر. هناخد اول واحد عندنا اللي هو الليسر الصغير، هنلاقي يطلع منه بريتونيوم ماسك فيه ويمتد لغايه ما يلاقي الليفر هنا. يبقى انا عندي فيه الاستومك وعندي ليفر، الفراغ ما بينهم هما الاثنين فيه بريتونيوم. البريتونيوم ده عشان ماسك في الليسر كيرفتشر سموه على اسمه، سموه ليسر اومنتم. طب الليسر اومنتم انا دلوقتي عرفت اول حته ماسك فيها، ماسك فين؟ في الليسر كيرفتشر بتاع الاستومك. طب المكان الثاني اللي راح في الليفر مسك فين في الليفر؟ قال لك مسك في المدخل بتاع الليفر او البوابه بتاع الليفر. ايه البوابه دي؟ قال لك الحاجات داخله جوه الليفر منها. هو في حاجات بتخش جوه الليفر؟ داخل البلاد سبلاي بتاعها، الارتوفين، داخل البايل دكت، فبسميها بورتا هيماتس. بسميها يا جماعه بورتا. كلمه بورتا يعني منفذ او مدخل بتاع الليفر، بسموه بورتا ايه؟ هيماتس. يبقى انا دلوقتي الليسر اومنتم ده عباره عن بريتونيوم واصل ما بين مين؟ الليسر كيرفتشر في الاستومك والبورتا هيماتس في الليفر. سهله كده؟ اما اجي ابص عليه كده هلاقي ليه بوردر هنا. البوردر ده بنسميه الفري بوردر اوف ذا ليسر. بس نعم؟ جدع سؤال حلو. ده يا جماعه الليفر دي الليفر خلاص. البروتين دوت عباره عن تو لير. خلاص؟ اول لير ماشيه اهي راحت واصله على البورتا هيباتس راحت تلفع حوالين الليفر. كملت. في واحده ثانيه من ورا جت على البورتا هيباتس راحت محوطه الليفر من ورا وراحت مكمله الناحيه الثانيه. يبقى انا كده الليفر متحوطه من قدام ومتحوطه ايه؟ من ورا. بس ان شاء الله لما نيجي ناخد الليفر بعد كده حاجه اقول لك ان في بعض اماكن من الليفر ما عليهاش بريتونيوم فاضيه، بسميها بيرتريا. بسميها ايه؟ بير. يعني ايه بير؟ يعني ما عليهاش بريتونيوم. طب ايه رايكم؟ البورتا هيباتس، البورتا ايه؟ هيباتس عليها بريتونيوم؟ ايه رايكم؟ ما عليهاش. امال البروتينيوم ده ماسك فين؟ في الباوندرز بتاعتها. عشان كده اول حته اقول عليها بير اريا في الليفر اللي هي مين؟ بوردر. يبقى خلي بالك البروتينيوم ده ماسك في البوردر بتاع البورتا هيباتس مش عليه. بس هو هيمسك عليها اساس ان في حاجات داخله، فهو لو عليها هيتخرب طبعا من الحاجات دي داخله، فمستحيل يكون في حاجه البروتينيوم موجود على البورتا ايه؟ ما ينفعش. نعم؟ لا خلي بالك. انا قلت دلوقتي البروتينيوم سبيس امتي فاضي. امال ده ايه اللي حصل؟ الليفر دي عامله انفاجينيشن. الليفر هيكون ده دي بقى البورتا هيباتس ودول التو لير بتوع البروتينيوم، واحد من قدام وواحد ايه؟ من ورا. انما هي ما خرجتش البروتينيوم. في حاجه هناخدها ان شاء الله قدام الوحيده اللي هتخرج من البروتينيوم. ايه؟ هو مش حاجه من بره يعني ايه حاجه من بره؟ يعني هو الأوردر جاي من بره جاي من ورا، البوستير قدام الوول طالع لقدام. كلهم كده؟ كلهم. لان ان شاء الله لما نيجي ناخد البريولوجي كل الحاجات دي كلها جايه من ورا وطلعت من قدام. في بعض الحاجات فضلت لازقه سميناها البروتينيوم. ماشي. في بعض الحاجات راحت طالعه لقدام. لما طلعت لقدام عملت انفاجينيشن في البروتينيوم، خدت البروتينيوم معاها لقدام.
بس ازاي بقى بيحصل البروتينيه بيتعمل فيها اتاشمنت فيها يعني لازم هي اخدته معاها يعني. طب بص معايا، شايف اللي انا لابسه ده؟ خلاص؟ ده موجود على البوستيريور ابدومينال وول من ورا. خلاص؟ فده مثلا السبلين اهو. الجين السبلين كان ورا اهو، راح طلع لقدام اهو. خدت تو لير عليه اهو. الاثنين دول اللي على السبلين اساميهم ايه؟ فيسرال لير. واللي ورا اللي على الابدومينال وول ورا برايتال. بس خلي بالك انا ضحكت عليك. ما هو الفيسرال والبرايتال الاثنين واحد، الاثنين بيرتوليم. مكملين مع بعض. الاثنين بيرتوليم. بس هو موجود على ايه تغير الاسم بتاعه. فاهم؟ لكن الاتاشمنت بيبقى من بره بقى يعني. ايه الاتش بتاع ايه؟ الاتاشمنت بتاع البروتينيه مع دول. لازق عليه في بعض الاورجن بيبقى لازق عليه كومبليتلي. محوط الاورجن كومبليتلي من جميع الجهات زي السبلين. وفي بعض الاورجن لازق عليه من قدام بس. في بعض الاورجن من قدام على اللاترال بس. زي ان شاء الله ما نيجي ناخد الكولون، الاسندنج كولون عليه بروتينيه من قدام ومن الجناب. انما من ورا لا، لازق على البوستيريور ابدومينال وول. لما اجي اخد الترانسفيرس كولون متحوط من جميع الجهات ببروتينيه. المفروض بقى تسالني تقول لي بتحوط من جميع الجهات ازاي؟ اقول لك بص معايا اهي كده. يبقى من هنا في بروتينيه اهو، وهنا بروتينيه وهنا بروتينيه، والفولد اللي ورا الماسك اللي انا ماسكها بقى بايديا دي اسميها ايه؟ ميزنتري. مش هي ماسكه في الانتستين يبقى اسمها ايه؟ ميزنتري. صعبه كده؟ طب لو الاورجن ده ستومك يبقى اومنتم. طب اومنتم زي ايه؟ نفس الاستومك اهي دخلتها كده خلاص؟ الحته اللي قدام دي في الليسر كيرف اسميها ليسر اومنتم، والجزء اللي وراني ده اللي انا ماسكه اللي نازل من الاستومك ده اسميه جريتر اومنتم. الاثنين دول عباره عن ايه؟ بروتين جاي من قدام، الفولد من قدام والفولد ايه؟ من ورا. هو بروتين خلي بالك. بص يا جماعه زميلتك بتسال سؤال بتقول هو الميزنتري ده ماسك الكولون كله؟ اقول لها لا خلي بالك ان شاء الله نيجي ناخد الكولون اقول لك الكولون ده في السن في السن الاثنين دول لازقين على ورا ما بيتحركوش. عشان كده بسميهم ريترو بيريتونيال. البيريتونيال ضاغطين من قدام وعلى القدام انما من ورا لازقين على البوستيريور ابدومينال وول ما لهمش ميزنتري. الترانسفيرس كولون بقى اللي هو واصل ما بينهم هما الاثنين ده وقع قدام فخد بيريتونيال عليه من كل الجهات. فعشان كده بقى ليه واسطه من البرتنام واصله لغايه البوستيريور ابدومينال وول عشان يبقى متعلق فيها. الوصله دي اسميها ايه؟ ميزنتري. بتاع الترانسفيرس كولون بنسميها ترانسفيرس ميزو كولون. ماشي؟ يعني الميزنتري دي اسمها الميزو كولون ولا الكولون؟ الميزو كولون اسمه الميزنتري بتاع الترانسفيرس كولون. بنسميه احنا ترانسفيرس ميزو كولون. لا الكولون زي الميزنتري اللي حواليه. الميزنتري اللي حواليه ده. يبقى انا دلوقتي لما امسك الترانسفيرس كولون ده هلاقيه متعلق بفولد من البروتينيه. متعلق فين؟ في البوستيريور ابدومينال وول. الفولد دي اسميها ايه؟ ايوه ترانسفيرس ميزو كولون او الميزنتري بتاع الترانسفيرس ايه؟ كولون. طب ايه فايدتها دي؟ ربنا عملها ليه؟ عشان يمشي جواها البلاد سبلاي والنيرف والليمفاتيك اللي رايحه للترانسفيرس ايه؟ كولون. طب واحد يقول لي طب ليه بقى ربنا عمل كولون لازق ورا وكولون حر بيتحرك معاه؟ لما كان خلاها كلها حته واحده. يعني كان خلى كله كده لازق ورا، اشمعنى ده اللي راحت نازله لنا كده؟ طب في عندك اثنين كولون اهو مثبتين ورا كان ممكن نخليهم حرين. وفي برضه عشان نكمل الحته ديت في السيجمويد كولون برضه ليه ميزنتري ليه هو كمان، يعني ليه سايب بيتحرك. قالت ده ربنا سبحانه وتعالى عملها دي احنا استفدنا بيها في الجراحه ان شاء الله لما تيجي في سنه 6 تاخدوها استفدنا بالحكايه دي. ازاي؟ نفرض يا جماعه ان واحد عنده كانسر في الكولون وانا مضطر اشيل حته الكولون دي اشيلها خلاص؟ فالحته اللي انا شلتها دي الانتستين دلوقتي او اللارج كولون دوت عاوز اخليه يطلع منه ستول. فبعمل ايه؟ بروح اعمل له فتحه على الابدومينال. يبقى الكولون ده بطلعه واعمل له فتحه على الانتيرو ابدومينال ايه؟ والعيان يجيب كيس ويركبها بره كل الستول النازل يتعبى بقى كده. شفت حد من المنظر ده كده؟ حلو. طب اما اجي اقول لك بقى نختار كولون اللي هطلعه واخليه يبقى ماسك في الانتيريور ابدومينال. تختار انهي كولون؟ الاسندنج والديسندنج اللي هم ريترو بيريتونيال ولا ترانسفيرس او السيجمويد؟ تختار مين؟ لو انت جراح. اختار اللي هو السايب. ليه السايب ده ليه؟ عشان يتحرك معاك براحتك.
عشان لما اجي اعمل عمليه احركه معايا، اطلعه هنا، اخليه يفتح هنا فوق تحت في اي حته انا عاوزها. يبقى لازم حاجه تبقى ايه؟ موبايل تتحرك معاك ايه؟ بسهوله. ماشي يا جماعه؟ لما اجي اخد السمول انتستين هقول لك ان كل السمول انتستين ليها ميزنتري. كل السمول انتستين ليها ايه؟ ميزنتري. ما عدا اول انش منها، ما عدا اول بوصه منها اللي هي حته موجوده في الديودينم. يعني كل السمول انتستين بتتحرك ليها ميزنتري ما عدا اول بوصه، اول انش. مش معنى اول انش ايه؟ جدع. اللي هينزل فيه اللي هو الهيباتيك ايه؟ ضغط او الكومن بايل ضغط. ينفع اخلي الكومن بايل ضغط تفتح في حاجه بتتحرك؟ لا، انت لو خليت تبقى فاتحه في حاجه بتتحرك هتبتدي كومن بايل ضغط. انت لسه هناخد البايل ضغط لسه كبيره بس ما ينفعش اقولها خلاص. في حد يا جماعه ليه اي سؤال عاوز تساله؟ طب لغايه دلوقتي فاهمين؟ يبقى انا دلوقتي يا جماعه هتكلم على اول حاجه عندي اللي هي اسمها ليسر ايه؟ مومنتم، اللي هي عباره عن الفولد بتوين ستومك اند ليفر. الاتاشمنت تحت الستومك ماسك الليسر كيرفيتشر، والفيرست انش بتاع عليه الليسر مومنتم. يعني معنى كده يا جماعه ان اول جزء من الديودينم ده بيتحرك. ليه بيتحرك؟ عشان المومنتم البروتونيه ماسك حواليه من كل الجهات، انما بقيه الديودينم فيكسد ثابت على البوستيريور ابدومين. ليه الديودينم ده ربنا سبحانه وتعالى خلاها فيكسد كده؟ عشان في هنا الكومن بايل ضغط هتفتح فيه، الكومن بايل ضغط هتفتح جوه الديودينم، يبقى لازم الديودينم ده اخليه ايه؟ فيكسد ثابت ما يتحركش. خلاص؟ بعد كده الجزء الثاني بتاعه ماسك في البورتا بتاع البورتا ايه؟ هيباتس. طب ايه الحاجات اللي داخله جوه البورتا هيباتس؟ فكرة البلاد سبلاي بتاع الليفر. ايه البلاد سبلاي بتاع الليفر؟ عندي فين كبير عكس الاورجن بلاد اسمه بورتال فين. بس خلي بالك البورتال فين ده هيدخل البلاد للليفر 70%، بس الليفر مش هتستفاد من البلاد. ما ال 70% اللي داخله تعمل ايه؟ داخله للفانكشن. احنا هناخد ان شاء الله السنه دي حاجه اسمها ميتابوليزم. مين اللي بيعمل الميتابوليزم بتاع كل حاجه عندك في الكربوهيدرات والليبيد والبروتين؟ الليفر. فالبورتال فين ده هو البلاد سبلاي اللي جاي من كل الانتستين هيتجمع في هذا الفين عشان يوصل لمين؟ للليفر. انما البلاد سبلاي الاساسي بتاع الليفر اللي هو الهيباتيك ارتري اللي هو يمثل 30%. يبقى انا دلوقتي عندي فيه ارتري وفين. واحد اسمه بورتال فين، واحد اسمه هيباتيك. خلاص؟ الاثنين دول كمان معاهم ضغط كبيره قوي اسمها الكومون بايل. دي اللي هتاخد العصاره الصفراويه اللي طالعه من الليفر عشان تصبها فين؟ في الديودينم في السمول انتستين عشان نعمل الفانكشن الثاني. الثلاثه ستراكشر دول ليهم ترتيب معين. دول عاملين ازاي بقى يا جماعه؟ البورتال فين اللي هو اكبر واحد ده الموست بوستيريور. البورتال فين اللي هو اكبر واحد موجود فين؟ الموست بوستيريور. وقدامه الاثنين الباقيين اللي هما مين؟ الهيباتيك ده والهيباتيك ارتري. الارتري هيبقى على الناحيه الشمال. الاحمر ده الارتري الموجود على الناحيه الشمال، واللي على الناحيه اليمين الكومن بايل. الثلاثه دول موجودين فين؟ في الفري بوردر بتاع الليسر اومنتم. نقول ترتيبهم تاني. اول واحد اللي هو تحت خالص الكبير قوي اللي هو مين؟ بورتال فين. قدامه تو ضغط اللي على الناحيه اليمين تحت ده الكومن بايل، واللي على الناحيه الشمال الهيباتيك ارتري.
الثلاث حاجات دول موجودين فين؟ في الفري بوردر بتاع الليسر مومنتم. واحد يقول لي طب انا بدل حطيت ايدي تحت الليسر مومنتم ورحت ضاغط بدايه الاثنين، يبقى انا مين اللي بين ايديا الاثنين؟ بورتال فين، هيباتيك ارتري، والكومن بايلر. الثلاث حاجات دلوقتي ما بين ايه؟ صوابع الاثنين، صح؟ طب انا لما اضغط كده قفلت الاتصال بتاعها، يعني الحاجات اللي ماشيه هتقف. ايه الحاجات اللي ماشيه؟ البورتال بلاد هيقف والهيباتيك ارتري ايه؟ هيقف. الاثنين دول البلاد سبلاي بتوع ايه؟ بتاع الليفر. فاحنا استفدنا من الحكايه دي ازاي؟ لو واحد عمل حادثه وحصل تير في الليفر قعد تنزف ودخل العياده في اوضه العمليات، عاوزين نوقف النزيف ده باسرع ما يمكن. يجي واحد يقول لك هات شاشه وحطها على الحته اللي بتنزف واضغط ايه؟ عليها. بس الليفر ده طري قوي، لو جيت تضغط عليه من اي ممكن تزود البنين. طب اعمل ايه؟ قال لك حاجه بسيطه قوي. تعالى على الفري بوردر بتاع مين؟ الليسر مومنتم. حط صباع تحت وصباع من فوق ودوس، يبقى انت كده دايس على ثلاث حاجات. ايه هم الثلاث حاجات؟ بورتال فين، هيباتيك ارتري، والكومن بايلر. يبقى انت كده قفلت البلاد سبلاي اللي رايح لمين؟ للليفر. يبقى النزيف هيحصل له ايه؟ يقف. يبقى دي حاجه مؤقته انا بعملها لغايه ما اخير الجرح اللي موجود في الليفر عشان ما يحصلش منه ايه؟ نزيف. ماشي يا جماعه؟ يبقى انا الفري بوردر عرفت ان في ثلاث حاجات مهمين فاستفدت منهم في الجراحه. لما يجي لي عيان عنده ليفر تير وبينزف، اوقف النزيف ده ازاي؟ اروح حاطط ايدي في الفري بوردر واضغط، يبقى انا كده قفلت البلاد سبلاي كومبليتلي بتاع الليفر اللي هو مين؟ بورتال فين والهيباتيك ايه؟ ارتري. الثلاث ستراكشر اللي قلت دول موجودين فين؟ في الفري بوردر اوف ذا ليسر مومنتم. طيب الليسر مومنتم فيه حاجه ثانيه؟ عشان انا قلت لك ان اي مومنتم او ميزنتري ماشي جواه الليمفاتيك والبلاد سبلاي والنيرف سبلاي بتاع الاورجن. هو ايه الاورجن اللي عندك هنا؟ اثنين، ستومك وليفر. قال لك ايوه هنا اهو في البلاد سبلاي بتاع الاستومك، واحد جاي من فوق واحد تاني جاي من تحت. الاثنين دول موجودين فين؟ عند الليسر كيرفيتشر بتاع الاستومك. الارض ده بنسميه جاستريك ارض. عندي كام واحد جاستريك؟ اثنين. واحد تحت ناحيه اليمين بنسميه رايت جاستريك، والتاني فوق ناحيه الشمال بنسميه ليفت جاستريك. يبقى انا لو انا هعمل عمليه على الاستومك وعاوز اقفل البلاد سبلاي بتاع الاستومك عشان ما يحصلش نزيف، خلاص؟ والعمليه دي ناحيه الليسر كيرفيتشر، يبقى انا المفروض اربط انا اربط ايه؟ تقول لي لازم اربط الرايت جاستريك والليفت جاستريك. طيب الاثنين دول الاقيهم فين؟ تقول لي موجودين عند الليسر كيرفيتشر بتاع الاستومك جوه الليسر مومنتم. يبقى انا عشان اطلعهم اعمل ايه؟ هاجي عند الليسر كيرفيتشر هبين قدامي مين؟ الليسر مومنتم. هفتح الليسر مومنتم هلاقي تحتيه هنا الاثنين ارتري جوه الاستومك، الرايت والليفت جاستريك. يبقى اول كونتنت دلوقتي جوه الليسر مومنتم اللي هم مين؟ الرايت والليفت جاستريك ارتري. الاقيهم فين؟ عند الليسر كيرفيتشر بتاع الاستومك. والثلاثه الكبار اللي انا اتكلمت عنهم موجودين فين؟ عند الفري بوردر او اللور بوردر بتاع الليسر مومنتم. طب هلاقي ايه كمان؟ هلاقي في هنا نيرف بليكسس اللي هي عباره عن الاوتونوميك النيرف سبلاي بتاع الليفر بتاع الاستومك. طب هي الليفر والاستومك عاوزه اوتونوميك سبلاي؟ ها؟ في اوتونوميك سبلاي للليفر والاستومك؟ ليه؟ طبعا عشان السكريشن، يعني بيجي لها سمباثيك وبيجي لها باراسمباثيك. الباراسمباثيك يعمل ايه في الاستومك؟ بتاع الهضم، يبقى يطلع السكريشن ويزود الموفمنت بتاع الهيد الاستومك، والسمباثيك يقلل السكريشن ويقلل الموفمنت بتاع الهيد. هلاقي الاوتونوميك ليسر دي فين؟ جوه الليسر مومنتم. وهي جوه الليسر مومنتم عملت جانجليا ان شاء الله هناخدها بعدين اسمها سيليا جانجليا. نسميها ايه؟ سيليا جانجليا. دي موجوده فين؟ ورا الليسر مومنتم، بيدي الاوتونوميك سبلاي بتاع الليفر والاستومك. لا المراد يعني هو عليه. ما احنا اتفقنا ان الكليه كافيه دي فاضيه مفيش حاجه ولا ما تنسيش الكلمه دي ابدا. بص بقى معايا، ينفع يا جماعه نحط
اومنتم هتخش تبقى ورا مين؟ الاستومك. يبقى انا ايدي جوه فراغ صح؟ اسمه ايه الفراغ ده؟ الفراغ اللي ورا الاستومك اسمه ايه؟ ليسر سيل. طب والفراغ اللي قدامي هنا؟ الجريتر سيل. الجريتر سيل ده مش هتشوفيه اول ما تفتح الابدومين يبقى انت جوه الجريتر سيل. ادخل ايدي تحت الليسر اومنتم ورا الاستومك يبقى انا فين؟ في الليسر سيل. دكتور معلش هو يعني لما افتح الاستومك هلاقي الاول بروتينيه؟ لا سؤال شوف انت بتغلط تقول هفتح الاستومك يعني افتح افتح اول ما بفتح الابدومين كده يبقى انت دلوقتي جوه البرتونال كافيتي. انت جوه الايه؟ البرتونال كافيتي اللي هي ما فيهاش اي اورجن. يعني انا قطعت البرايتر جدع فتحت البرايتر البرتونيه. فهتيجي تبص قدامك هتلاقي فيه انتستين. هتقول يا الله هو فين البرتونيوم؟ اقول لك لا ده في برتونيوم على الانتستين. اسمه ايه بقى البرتونيوم ده؟ فيسرال. طب لو انا شلت بقى الفيسرال هلاقي مين قدامي؟ الاورجن نفسها بقى الانتستين كله ورا البرايتر الاولاني على ايوه جدع على الانتيريور والبوستيريور ابدومينال الاومنتم والميزنتري والحاجات دي كلها دي الفيسرال اللي هي ايوه جدع فيسرال. الحمد لله كده. يبقى تاني يا جماعه نقول مع بعض الليسر اومنتم ايه الكونتنت اللي جواه؟ هتلاقي البلاد سبلاي بتاع جزء من الاستومك اللي هو مين؟ الرايت والليفت جاسم. هو كده الليزر اومنتم هو نفس هو الكلام بتاع المستقبل. يعني عمل الديمينيشن في الاول لو عايز لا خلي بالك ايه بس مش انا بقول في 2 لاير من البرتونيوم في بارايتال دي بره احنا شلناها خلاص. في لاير ثانيه اسمها فيسرال. بص معايا الفيسرال دي عامله ايه؟ ماشيه اهي هنا اسمها جريجر اومنتم نقطه الاستومك جت هنا اهو اسمها ليسر اومنتم جت هنا اهو غطت مين؟ الليفر وراح لفه خدت الليفر من ورا وجت هنا على الاومنتم من هنا كملت تحت اللاير بتاعته من ورا وغطت الاستومك من ورا وراح مكمله على بقيه الاومنتم كمان من ورا. ما انا اتفقت معاك بصي اهي عملت انفشنيشن هي لاير واحده كانت فضلت ماشيه كده من ورا لقدام. هو بقى الليزر اومنتم هو اللي هي نزل على المعرض ايه؟ الليزر اومنتم هو اللي عامل لي هي نزل على المعرض. ايوه جدع. هو عباره عن طبقتين اثنين طبقه انتيريور وطبقه ايه؟ بوستيريور. عشان كده الجريجر اومنتم هيعمل حاجه جميله. بص معايا لو فرضت ان دي الاستومك خلاص انا عندي برتونيوم من قدام دي 2 فولد الاثنين دول نازلين كده هيلفوا حوالين نفسهم ويروحوا راجعين تاني يبقى انا هلاقي المنظر كده. شايفين الرسمه دي؟ لا شايفين كده دي؟ شايفينها كده؟ دلوقتي عندي فيه الجريتر كيرف ده هينزل منه هنا البرتونيوم. البرتونيوم ده جاي منين؟ من على الانتيريور سيرفيس. هيفضل نازل لغايه مسافه معينه ويلف حوالين نفسه تاني يطلع. بص معايا ادي اهو الانتيريور لاير ديت اهي باينه قدامك اهي. دي الانتيريور لاير نزلت لمسافه معينه وراحت لفه على نفسها. يعني شايف الحته دي لفت تاني على نفسها ورجعت وراحت معديه على الاستومك من ورا من ظهرها. يبقى انا عندي جريتر اومنتم ده عباره عن فولد جزء منها انتيريور اللي هو ده ولف حوالين نفسه كمل بقى ايه؟ بوستيريور. وفي النص ما بينهم هما الاثنين دي في ايه؟ فراغ. الفراغ ده ايه يمشي جواه؟ بالعقل كده بلاد سبلاي النيرف سبلاي الليمفاتيك. طيب ايه البلاد سبلاي اللي ماشي جوه الجريتر اومنتم؟ اللي هو ناحيه الاستومك ناحيه الجريتر كيرف. برضه هسميه واحد ناحيه اليمين وواحد على الناحيه الايه؟ الشمال بس هسميه جاسترو ايبيبلويد. البلاد سبلاي اللي موجود على الجريتر كيرف هسميه ايه؟ جاسترو ايبيبلويد. واحد على الناحيه اليمين اسميه رايت جاسترو ايبيبلويد. واحد على الناحيه الشمال اسميه ليفت جاسترو ايبيبلويد. الاثنين دول جوه الجريتر اومنتم
بس موجودين فين؟ عند الجريتر ايه؟ ديريفيشن. هو الجريتر ريسبتور في انتيريور لاير وسيريور لاير اه بتساك بينهم؟ لا مفيش ساك ما بينهم، في فراغ ما بينهم. بس ما تقولش ساك عشان الساك ده فيه عندي هما 2 ساك بس، جريتر وليزر بس، ما لهمش دعوه بالدي. الجريتر ده ورا السيريور لاير. ايه؟ الجريتر ساك فين؟ الجريتر ساك اللي هي موجوده قدام الستومك. يعني ايه؟ شايف الانتيريور دونر وول؟ اول ما افتح كده يبقى انت هنا جوه الجريتر ساك. بين مصر البريتونيوم بتاع السtomach ورا البريتونيوم صح؟ قصدك ورا البرايل البريتونيوم وراه اللي هو ورا، مش دي الانتيريور دونر وول؟ اول ما تفتحها يبقى انت جوه الجريتر ساك. اول ما تشيل البريتونيوم يبقى جوه. اول ما تشيل برايل البريتونيوم لما تشيل البرايت هيبقى جوه في البريتونيوم كده. جدع، الحته دي اسمها جريتر ساك. اسمها ايه؟ جريتر ساك. ولما تدخل ايدك ورا الليسر اومنتم ورا الاستومك يبقى الساك الثانيه دي اسمها جريتر ايه؟ ساك. الاثنين على بعض اسمهم بريتونيال كافيتي. ما هي الكافيتي في حاجه واحده. قبل ما نفتح اي عيان ولا اي حاجه بتدي بوتنشال سبيسز يعني مش مليانه. لا هي لما تفتحها بيبقى فيه اقولها لك 3 تاني برضه عشان نفهم. نفرض يا جماعه ان انا هنسم السقف ده حاجز. خلاص؟ الفراغ اللي قدام الحاجز ده، الفراغ اللي هيبقى قدام الحاجز قدامه اسميه جريتر سيل، والفراغ اللي ورا الحاجز اسميه الليسر سيل. بس الفراغين دول الحاجز ده ما ينزلش للارض، ده فاضي من هنا، يبقى الاثنين متصلين ببعض. الاتصال ده موجود فين؟ تحت الفري بوردر بتاع الليسر اومنتم. يبقى انت عشان توصل ما بين التوسات تعدي ايدك ورا مين؟ الليسر اومنتم، تبقى ورا الاستومك، يبقى انت كده جوه الليسر ايه؟ سيل. طب هو الجريتر اومنتم ده نازل رايح فين؟ ايوه الاخر النهايه بتاعته دي فاريبل. في بعض الناس بيوصل لغايه اخر الابدومين، في بعض الناس يوصل البلفس ملوش مكان محدد. بس هو في العادي بيبقى تحت الامبركس، تحت الليفل اوف امبركس. طيب هو ايه فايدته ده؟ يعني هو ربنا سبحانه وتعالى عمله ايه؟ قال لك الجريتر اومنتم ده ليه فايده كبيره جدا، بنسميه البوليس مان اوف ذا ابدومين. بنسميه ايه؟ بوليس مان اوف ابدومين. مليان لمفاتك. الليمفاتيك دي مسؤوله عن المناعه. لو حصل اي التهاب في اي اورجان جوه الابدومين، مثلا واحد جاله التهاب في الزايد ابندسايتس او في الجول بلادر كوليسيستايتس، تلاقي البريتونيوم ده راح محوط الاورجان اللي فيه انفلاميشن. محوط الاورجان اللي فيه ايه؟ انفلاميشن. ولو ما يحوطه هو جواه ليمفاتيك اوتونوميك يهاجم الاورجان اللي فيه انفلاميشن ده عشان يوقف الايه؟ الانفلاميشن. يعني يسموه ايه؟ رجل البوليس بتاع مين؟ طب نفرض يا جماعه ان البريتونيوم اللي هو الجريتر اومنتم ده صغير، يبقى لو حصل اي انفلاميشن مش هيعرف يعمل له ايه؟ يحوطه. طب هو ممكن الاومنتم ده يبقى صغير، الجريتر اومنتم ده؟ حضرتك لسه قايل ان في فاريشن بس امتى اتوقع ان هو لازم يبقى صغير؟ الطفل الصغير، الاطفال الصغيرين الاومنتم بتاعهم ايه؟ صغير. عشان كده الطفل الصغير لما يجي له ابندسايتس تبقى خطر غير الكبير. ليه؟ لان نسبه حدوث ان يحصل انفجار في الابندكس اعلى، لان في الكبير الجريتر اومنتم كبير هيروح محوط الابندكس.